يما انا مني شرفت دابا جماف، وانا قلت لكم كنت نخزن، خزنت وسترت وعشت، ما عمرني مشيت لعندهم وقلت لهم رانا تخصيت، دايرها في قلبي ودايرها في قلبي ومخليها لله، حتى خرجت راسي من الوضعية القاصحه. هادشي اللي تنبغيكم بناتي، تنبغيكم تصبروا وتسلكوا باش ما عطا الله. انا راه سلكت باش ما عطا الله، حتى درك عاد تنهضر c'est trop tard، درك وليت انا عدوزه ما بقيت لايقة حتى الحاجة. انا نهضر دابا نقول داكشي اللي داز عليا، ماشي انا ما حاشا لله باش نجبد شي مراة ولا نقول مشات لا طلبات ولا مشات تاع Croix-Rouge ولا مشات ما مشات معايا. انا تامره، انا تنمشي مع راسي. شكرا. تنمشي انا مع راسي، ما تنمشي انا حتى مع وحده. اصلا انا كنت مصارفه قلت لكم مع قاوريه، انا كنت مصارفه مع قاوريه، قالت تتوري ليا فين نمشي، جاو ززاير الله يكثر خيرها وهما اللي تيوريو ليا، وحده ورات ليا الخدمة وحده تتوري ليا فين نمشي لبلايص اخرين. تنسول على راسي الا كاينه شي حاجة ما نزقلهاش. هل بغا نقول لكم الا كانت شي حاجة في الحق ديالي ما نخليهاش مدرقه. كاينين عندي انا وليدات داك الوقت تتعاون فرنسا على كل شيء، تتعاون على الفراش، تتعاون على تتقوم لك الدار، تتعطيك وتتمشي لعندهم تيقول لك نقطعوا لك، بحال يقطعوا لك داك الوقت بحال تيقطعوا لينا 2000 ريال في الشهر، وتيقطعوها من location تاع الدراري، وتيجيبوا لي الثلاجة جديدة، وجابوا لي الماشينه جديدة، وجابوا لي الفايصات جدادين، وجابوا لي كلشي جديد، تيقطعوا لي 2000 ريال. اشنو هي 2000 ريال؟ انا عاونت راسي، فرشت لولادي بالجديد وقديت ليهم، ودخلت انا الحوايج جداد، ودخلت ثلاجه جديدة، ودخلت كلشي. تيقطعوا لي على حساب وليداتي، كل خطره الشهرية تيهزوا لي منها 2000 ريال. شكرا. هادشي اللي قلت على المعاونه، وكانت الغفلة، وكانوا العرب عزازن على فرنسا، ماشي بحال دابا، ماشي بحال دابا. ما دابا توقضات، عاد توقضات وصافي. ما نعرف علاش بنادم هكا تبدلات الحياة في كل شيء. هذاك الشيء اللي كان عندنا وكنا موالفينه ما بقاش، ولكن حنا كبرنا وكبرنا ولادنا، حكمات الدراري هاد الصغار تا هما راهم قادرين على هادشي. شكرا. حتى الدراري قادرين على هاد الغلا وقادرين على هادشي، مساكن راهم تيعافروا معاه وصافي. ما انا الحاجات والحجاج انا ما هضرتش عليكم نتوما، ما قلت عليكم حتى حاجة. كاينه شي حاجة وكاينه شي مراة اللي عمرها ما شافت الميزيريه، انا نقولها لكم. وكاينين اللي عمرها ما عرفات، هي راه حاط ليها. انا الوقت فاش جيت لهنا شفت شي بعضينات تتجي تقضيه من المغرب من كل شيء بالخناشي، تتجي تقضيه من المغرب. ولكني كانوا واحد الرجالة بحال بغيت نقول لك مقرياهم الدنيا، ماشي بحال الحاج ما قارية صافي ما عارفش بوا في هاد الحوايج. هادوك بحال بغيت نقول لك مقرصاهم الدنيا. كانت ديك الساعة الخيشه تاع السكر تيجيب الخيشه كاملة من المغرب باش ما يشريش السكر من باش ما يشري حتى صندوق تاع الوقيد ما تيجيبوش من هنا. نقولها لكم الحداقه مقريه الدنيا. واش عادة كان الحاج يفكر يجيب لي خيشه تاع السكر من تما؟ والله لا شربتيها. وباب اصلا ما يجيبش بوا هاد الحوايج، ما عندو غرض بهاد الحوايج الصراحة. تيهز ال chariot وتيدخلنا l'Intermarché لا عقلتو الدريات، وتيعمرها هو ما تيمشيش من المصروف، ما تيمشيش للبالي. انا اللي كنت تمشي، هو ما كانش حابسني، انا اللي كنت تنبغي شي حوايج كثر منه. هو كون بغيت انا عن ناكل ونشرب، حتى انا راه ناكل ونشرب ونقرض في الدار صافي، ونقبل على هذاك الشيء اللي كاين. انا ما قديش نقبل على هذاك الشيء، انا خاصني كلشي يكون بدل، كلشي يكون كل شهر تتبان حاجة. هذا هو، هذه هي الشرقاويه، كل شهر نعرف راسي واش تزادت عليا ولا نقصات. اما لا كنت بغيت عن ناكل، كنت بغا عي ياكل. وبقى بغى ياكل حتى لدركا، بغى ياكل. صافي خاصو كوا اللحم، وخاصو كوا الماكلة صحيحه، وخاصو كوا يبطبطها وصافي. تبقى ولا ما تبقاش. هو قال ما لحقش الفراش، وقال ماشي سوقو، وقال يعرقها وصلى على النبي. ايوا عنده الصح. صافي قال يعرقها، يرد كرشو الفوق، ما خاصها حتى حاجة. صافي قال سيدي ما بغاة قال فريش، ما بغاة قال قبص، ما بغاة قال زواق، كلشي هادشي انا حابسه عليه انا، لا يسمح ليا منه. ولكني ماشي هو، راه انا تنخدم، ماشي انا قاعدة تنتسنى فيه هو يدير ليا هذاك الشيء، راه انا تنخدم، راه انا عندي العقل، ما تسنيتوش هو اللي يدير هذاك الشيء. لا جيت نحبسو على هذاك الشيء ونقرض انا في الدار غادي يقدر يهرب، ولكني انا معاونة. هذا الشيء اللي الانسان لا دار اليد في اليد وتعاون، وكان اش غنقول لك، كانت الحاج اللي عارف الدنيا ما فيها والو ما دايماش. الحاج بصح شاد في الصاله ديالو، الحاج ما عندو غرض حتى بحاجة فيها الدنيا، لا فريش لا بغطا. قال لك انا لا جيت عليا انايا نبيعو كلشي نصدقوه، ما عرفت لمن بغا يصدقو. قال لك لا جيتي عليا انا ما نخلي حتى حاجة فيها الدنيا، ما نخليش للدراري علاش يتضاربوا. ايوا انا حنا ماشي بحال بحال، واخاك حنا مجوجين ماشي بحال بحال في العقلية. انا عندي عقلية حارة وهو عقلية باردة، ما شغلوش هو في هادشي، وهو ما شغلوش في هادشي. الحاج تيخدم الاخير، وراه جابنا انا تنخدم الدنيا، هو تيخدم الاخر. وعلاش نتوما شفتوني ما تنخدمش انا الاخرة؟ راه حتى الخدمة راه عباده. علاش بغا ينعس وانا ندير، هو اللي غادي يجاني، وربما انا غادي نورث معاه داكشي اللي تيدير هو. هو اللي كان قاعد وانا تنخدم، راه هو انا غادي ندي ليه انا هذاك الشيء. كيفاش بغا يديه وانا نقعد زعما نقول لك خدمة التراس؟ لا راه غادي انا يعطيني من هذاك الشيء اللي تيديه. تيقولوا بحال هكا، ينعس هو ويصلي ويسبح. تيقول لك الدريات خدمة التراس على سعد النعاس، هي تاع ماما. خليها عاد تقولها لي. يا قولها لي خدمة التراس على سعد النعاس. بابا حاضي الصاله ديالو الاخيرة ديالو، وتمشي لعندهم تقول لهم ربي والعفو ما سطبح. كدابه مطلعه دار تاع 3 étages وتقولي لهم ما سطمناكم. ايوا انا كيما الناس، ايوا انا كيما الناس وصافي. الاخرى فيهم بانيه دار فيها 3 étages وتمشي تهصاكا، ما تتحشموش؟ لا ما تنحشموش، لا ما تنحشموش. تمشيو تقولوا لهم ربي والعفو. وهذه راه فرنسا، خاصنا من حنجره. هذه راه فرنسا، هذه راه فرنسا، c'est normal هادشي. حنا العرب ما تتكفيناش، وتديو سيكانكم وتمشيو ديروا النوبة، ما تتمرقوش. اويلي حنا انت دايرة 3 étages في المغرب. لا حنا نديو نمشيو للمعاونه ونمشيو لكل شيء، ولكن في العراس حتى واحد ما يجي قدنا في الذهب، حتى واحد ما يجي قدنا في اللبس، حتى واحد ما يعاود العراس قدنا، حتى واحد ما يدير حتى حاجة قدنا. واخاك تشوفونا تم راه حنا دايرين حسابنا. المهم راه كاينين العيالات اللي دايرين حسابهم، راه تبارك الله. لا شتيها في شي عرس ولا شتيها في شي حاجة، ما شاء الله ما شاء الله عليهم بعقولهم، دايرة الزمان دايرة الايام، حاضيين ولادهم، حاضين ريوسهم، حاضين كل شيء. واخاك تشوفهم في المعاونه راه ما مخلينش حقهم في شي حاجة. راه الخياطة تيخيطوه هما الاولات، راه الذهوبات تيشريهم هما الاولات، راه الفراشات تيبدلوهم كل عام، راه ما خاصهم حتى خير. واخاك تنمشيو زعما ماشي تنمشيو زعما راه ملحوقين، نتوما عارفين ان حنا مانضه وحده ما تتكفيناش الصراحة. شكرا. انا مانضه وحده الواحد تيمشي 3 المرات ولا 2 مرات في العام للمغرب، وعندو دار تما بغاها تكون زوينة، وعندو هنا بغاها تكون زوينة. ما يمكنش مانضه وحده. اش بغات دير لك؟ اش بغات دير لك؟ بغات تخلص لك les impôts، بغات تخلص لك هادي، بغات تخلص لك على السخانه اللي بغيتي تسخني. راه على طلاقتي عا شوية ماشي بزاف، خاصك 800 اورو. عسخانه بلا الماء بلا الضوء بلا هذا عسخانه. هذا غاز دايز في الحيط، خاصك ويصاور. ما يمكنش تحطي ويصاور وتقعدي تما صايم. دابا شتيني دابا صايم. هادشي وغنقول لكم بناتي، راه تانتوما حادقات، وتانتوما ان شاء الله غادي تبنيو وغادي ديروا حسن مني. باقا صغارات وباقا الايام قدامكم، وشوف باقا الايام قدامكم. عيل وحده خاصها تكون عندها العقل، وخاص يكون عندها الصبر، وخاصها تكمل باش ما عطا الله. ما يكونش هادشي فيه تبغاي ديريه بالعصبيه ولا بغيتي ديريه بالجهد تتمرضي تيا ما تعقليش على هادشي، ولا سير كيما قلت لك سير بالنعاله تتلقاي الصباط. وان شاء الله ديروا كلشي. احنا درنا كلشي، كلشي درناه. الناس راه ما صابوش على الغازوال دابا، ولا الغازوال كلشي درناه والله. لو توسعنا الحمد لله وما خصنا حتى حاجة الحمد لله. انا قلت انا لو وليت تنبني في هذا الوقت الغالي ما ناكلش حتى الماكلة. والحمد لله. دابا الوقت خيابت دابا الحمد لله، ما خصنا حتى خير. ما عندنا البني خاصنا شي حاجة، خاصنا حتى حاجة. واش كيما بكري؟ لا عاد بغيت نقول لك واش كيما بكري اش اللي مرضنا حنا، اش اللي مرضني انا تانا مرضت الصراحة. انا علاش مرضت؟ انا تنطيب مع الخدامة، انا هما تينجروا من لهي وانا تندرق هنا. هذا قول لي طلع لي الدم. ما مرتاحاش، هادشي طلع لي الدم، مرضت شوية. ما خصنا حتى حاجة الحمد لله، وان عندنا العافية. ولكن المعيشة انا بغيت نقول لكم المعيشة تاع تيدروك احسن من تاع شحال هذا. ما كنتش تنبني. واش بصح لا لا؟ قول الصراحة. شنو المعيشة تاعتنا دوك تنبنيو احسن من المعيشة من اللي كنا ما تنبنيوش. Oui c'est vrai parce que ايوا انا راه كاينه انا aussi. ايوا وحنا معاونين. كيفاش كاينه انت وحنا ما كاينينش؟ كيفاش كاينه انا؟ حتى حنا كاينين حنا، وكاين الحاج، وكاينين شكون هكا وليدي. انا دابا ماشي بحال بكري كنت عايشه بابا. Non كاينه انا. ايوا كاينه انت، حتى حنا كاينين. انا عارفه نسلك راسي. عارفه. انا عارفه. انا ما نقدش، انا ما نمشيش انا المعاونات، ما نرضاش. هزه همنا قالت كي ما ترضاش تمشي للمعاونه واخا تموت. لا حشومه ما نمشيش. لا ما تمشيش. بان ماشي ليا ماما. Non هذوك الناس اللي تيمشيو لهذيك البلاصة ما عندهم ما ياكلوا مساكن، ما عندهمش. حشومه الصراحة والله. الا هذوك الناس اللي تيمشيو لتم حشومه. Non راه بحال هذاك الشيء اللي هضر عليه الله، تيقول لك تتاكلي بحال تتاكلي الماكلة تاع المسكين. حشومه. Non الماكلة تاع المسكين تناكلوها. مناش حنا اصلا حنا ما عارفينش. وماما انا تندوز ما عارفين حنا حتى حاجة. لا عندك والدريات والله ما عارف اش نقول. الله يعفو على كل واحد. كاع هذوك المساكن اللي même هذوك اللي شوية لاباس عليهم وتيمشيو يطلبوا، الله يعفو عليهم، الله يعطيهم القناعة، الله يعفو عليهم. ملي تندوز بعض المرات وتنشوف الناس مساكن هازين سيكانهم وتيديروا في النوبة باش يعطيوهم هذيك اللقعة دايزاها la date ولا خانزه ولا ما عرفت. تا كبرتي دروك عاد وليتي الله يعفو. Non ما شوف الواحد خصو. الناس بزاف كانوا العيالات هنا بكري واخا ما عندهمش بزاف ما كانوش يمشيو للمعاونات، ما كانوش تيضيقوا على بنادم اللي ما صاب ما ياكل. شكون هما؟ ما كاينين الناس اللي عندهم القناعة في القلب. واش كيفاش الواحد يمشي بحال هكا؟ هذوك الناس مساكن اللي تيطلبوا راه vraiment ما عندهم حتى حاجة على الدص، تيمشيو يطلبوا مساكن الماكلة. فاش يمشي الواحد تماك حشومه. وعلاه حنا كان عندنا Oui. لا كنتو oui. لا انا ما الحمد لله. اشنو اللي كان عندك؟ كنا bien parce que voilà البنادم بكري كان بغى يبني ويعلم، اللي بغى ياكل راه oui كاين عندكم. لا ما بغيناش ناكلو. كيفاش غناكلو؟ Oui non mais non لا اختي ما بغيناش حنا. واحد الهلا يلحق شي واحد. C'est pour ça تنقول للدريات، هذوك الدريات اللي تيجيو من البلاد غالطات مساكنات، ماشي كلشي mais بزاف الدريات غالطات تيجيو من البلاد تيقولوا اوروبا فيها المعاونات، ما عندي ما ندير بشي بركابي، ما عندي ما ندير بهذا الراجل، تتلحق لاوروبا. ماشي كلشي، كاينين بنات الناس كتيلحقوا لاوروبا حقه فمو خانز، حقه سكيري، حقه مجغلف، حقه ما تيدوش، حقه هذوك العيوبات ملي كانت في المغرب ما كانوش يبانوا ليها. تتجي لهنا تتقول لك انا ما عندي ما ندير به، كاينين المعاونات، كاين هادي كاين هادي. شوفي الهلا يوصلك. المعاونة تاع دابا تاع هذا الوقت، الهلا يوصل شي داك بنت الوقت راه الناس. كنا حنا داك الوقت. المعاونه الهلا يوصل شي وحده معاونه، اش تيعطيوك؟ تيعطيك غير المرض، الماكلة دايزه على date خانزه، و en plus تتلحقي تيسهلوا فيك هذوك العيالات. الا ما جايباش sac فين ديري داك اللقعه الخانزه كتسهل فيك، دايرين غير هذوك العقروشات اللي شادين التقاعد من شحال من عام، مساليه تقبهم، ما عندهم ما يدار، وما تيحملوش العرب. دابا العرب بقاوش يحملوهم. تدخلي تقول لك فين sac ك؟ لا عندك ال sac نعطيك، مع شحال عندك من الاولاد؟ بنعطيك جوج بيضات، نعطيك جوج بطاطات، نعطيك جوج مطيشات، وتتحسب لك هذيك العقروشه. لا فاتت عندك على بطاطا تتنعصرك. مالكم لهاد الحاله؟ شدوا في رجالتكم، خدامين عليكم، شدوا في رجالتكم. راجلك مسكين تيمشي للسوق ويتقدى، يجيب الدلاع، يجيب البطيخ، يمشي عند الجزار يجيب اللحومات، وتقولي انا نجري على بوركابي ومشي. راه كاينه المعاونه، كاينه لا معاونة لا والو، تموتي بالجوع. هذا الوقت دابا c'est fini هذيك المعاونه اللي كانت بكري. شدي في راجلك، لا عندك راجلك مسكين كيتقدى لك، تيمشي للجزار يجيب اللحومات ويمشي يتقدى لك الخضرة ويجيب لك كلشي، ال dessert وداك الشيء، حمدي الله وشكريه. شدي راجلك، ماشي تجي لهنا وتقولي اللوح بالركابي ومشي نتعرض للمعاونات. والله المعاونات ما الهلا يخلي شي وحده تجيب هذوك المعاونات، الميزيريا الكحله ولا misère الكحله. اللي عندها شي ولد الناس وجابها وتمحن عليها، تهلا فيه وتقعد معاه، فهمتوا؟ تبقاوش تجيو لاوروبا وتقولي حقا فمو خانزه، حقا مجغلف، حقا سكيري، حقا مبلي. ومني كنتي في المغرب كنتي صابره على كل شيء، قابله على البلية، قابله على الخنز، قابله على كل شيء، وتجي لهنا ويبانوا لك العيوبات وتقولي نكلفط بوه. علاش بغيتو نمشي؟ راه اوروبا هذه يعطيوني معاونات، ما كاين لا معاونات لا مولاي بويح. معاونات راه الميزيريا الكحله، تيعطيو قدو حدو، تيحسبوا لك جوج ريالات بحال تاكلي بحال تاكلي وما تاكليش هذاك الشيء اللي بغيتي. عندك تحبي راسك تاكلي اللحومات وتاكلي الدواره والكفته، تقدر تمشي وال côtelette، والله ما تذوقيها. لا بغيتي ال côtelette والكفته شدي في راجلك، اييه شدي في راجلك، اييه هي نسيتي تاكلي ماكله. تقدري لا تقدر لا مشات لعندهم تقول لهم درك عاونوني، يقدروا يعطيوها واحد يصرف عليها. دابا ولاو تيعطيو واحد يصرف عليك، تيقول لك ما تعرفيش تصرفي، ويتابعوك على ولادك ويتابعوك. ما داك الوقت حنا ما كانوش يعطيونا واحد. اييه شدوا في دوك العيالات اللي تيجيو من المغرب ويزيغوا ويقولوا صافي راه لحقنا لاوروبا نكلفطوا بالركابي، ما عندنا ما نديرو به، صافي راه قطعت الواد ونشفوا رجليا. والله تتبقاي طلابه طول حياتك. اش دي في راجلك يخدم عليك، يجيب لك اللحومات وتيضرب عليك الكرفي، ما تقدي. وشي عيالات هادو اللي تيديروا بحال هكا ما قادين لا على خدمة، ما قادين لا على زفته. شدوا في رجالتكم، هادوك الرجال اللي تيجيبوكم من المغرب راه تيتمحنوا، عندك تصحابوا ما صابوا من يديهم هنايا، زعما راه parce que كاينين بزاف تيقولوا راه ما صاب حتى وحده في اوروبا وجاي يديني انا. لا دابا اللي تزوج من تما تيصحابوا راه ما بغاش ياخذ الدريه، parce que تيبغاك عشقك، ممكن والديه قالوا ليه دي هاد بنت الناس الله يرضي عليك، فهمتوا؟ داك شكون علاش جابك تي وتمحن عليك وتجي لهنا تشدي الاوراق وتلعبي عليه العشرة، راه ما تربحيش، راه ما كاين، راه اوروبا c'est fini، مشات اوروبا. والله عاد عطاوك واحد يصرف عليك وتبقاي في الميزيريا. ولا تيخدموا في هذوك المعاونات تاع الماكلة، تيخدموا ماما دوك العقروشات، دوك كتشديت هذيك الدريه تبري على 16 تماك ودخلت معاها، تيخدموا هذوك الشارفات، هذوك الكاوريات العنصريات الشارفات اللي شاده التقاعد، وهذوك البلايص تيخدموا بلا فلوس، مساليه تقبهم، تيمشيو يشربوا القهوة، يخونوا تا هما الماكلة من تماك، فهمتي؟ تيمشيو تتقول لك عندك ال sac، لا عندك ال sac نعطيك، لا عندك ال sac تاع البرودة، ال sac تاع البرودة وال sac normal، الا عندك ال sac تاع تلوح لك البطاطا وتحسب لك البطاطا شحال عندك من ولاد، ثلاثة د البطاطات، شحال 4 د البيضات. وحق الله بابا انا مشيت تما ديت الدريه دير stage وشفتهم كتيديروا، وتتحسب لك وتتقول لك ها نشوف ال sac لك ما زدتك شي بطاطا اكثر من الحق ديالك، وتنهصرك وتقول لك عندك sac ك نعطيك، ما عندكش sac ك غبر. عادوك العقروشات شاده التقاعد 10 سنين هذه مساليه تقبوا ما عندهم ما يدار، وقاعدة تماك ما تيحملوش العرب، حقاش كثرنا العرب ما بقاوش يحملونا، عارفين. اييه. وتنهصرك وتبقى وتحشمك وتعطيك الماكلة خانزه، فايتها la date، دايزاها la date وخانزه، وتخلي على راجلك اللي تيمشي يضرب الكرفي، يمشي لك عند الجزار يجيب لك الكفتة ويجيب لك الكبده ويجيب لك ال côtelette ويجيب لك القرده، ويدوز للسوق يهز الدلاعه ويهز البطيخ ويهز ها، وتمشي تعاد المعاونات. تيا سيري حمدي الله وتكمشي وشدي هذاك ولد الناس واتقى فيه الله وحمدي الله. اييه بقاو تقولوا المعاونات المعاونات.